نتكلم عن أهم الحلول للشخير الأولي، الشخير اللي ما معه أي أعراض أخرى. أما إذا كان عندك انقطاع في النفس، لا تضيع وقتك معي، رح لعيادة النوم وسوي تخطيط للنوم. وش يصير وقت الشخير؟ زي ما تشوفون في الصورة اللي تحت، الهواء يدخل مع الأنف والفم، المفترض أنه يروح للرئة مباشرة، لكن الناس اللي عندهم ارتخاء في العضلات والأنسجة تكون مانع عن الهواء هذه وتطلع الأصوات الشخير. أول الحلول هي خسارة الوزن عشان نقلل من دهون الرقبة وبالتالي يقل التضيق على مجرى التنفس. 2، لما نجي ننام على جنب، ما ننام على الظهر. 3، نستخدم موسعات الأنف سواء اللصقات أو الموسعات البلاستيكية. 4، لصقات الفم، أهم شيء نتأكد إن ما عندنا انقطاع نفس أثناء النوم. 5، استخدام الغسول وبخاخات الأنف، وألف لا بأس عليكم جميعا.